كاميرتنا كانت موجوده في كواليس احدث افلام النجم محمد لطفي وهو فيلم عيال حريفه. تعالوا نعرف مع بعض ايه حكايه عيال حريفه اكسكلوسيف لبرنامج عيل. ولا ايه ولا انت هتدرب يا بشكر قناه الحياه انها دايما بتبقى معانا. الحياه حلوه دايما. انا يعني بعمل دور جديد عليا ومع شركه كبيره، استاذ احمد السبكي من المنتجين المجتهدين، زيه زي الممثل عايز يبقى دايما يتقدم خطوات لقدام. فنجاح المنتج هو ايراد زياده، فهو بيعمل كل الحيثيات اللي تخلي فعلا الفيلم يبقى ليه ايراد. ما قصت من النجوم الكبار على راسهم الاستاذه النجمه الاستاذه هاله فاخر، الاستاذ سامي مغاوري، ومجموعه بقى من الجيل الشباب، بوسي وصافي نار والليسي، ومعانا سعد كمان عشان ابن الشركه. من اين لك هذا لتلانا ولماذا؟ من اين لك هذا لتلانا ولماذا؟ ولك منك فريش وش القفص وطازه. موضوع فانتازيا بيحكي عن الكوره النسائيه. هو ولد بيدرب مركز شباب نادي الدقي وبيتعرض ان حبيبته بتسيبه بسبب سوء احواله الماليه. طبعا احنا عندنا المدرب محمد لطفي، المساعد بتاعه محمود الليسي، سعد الصغير، سليمان عيد، ومعانا اللعيبه بوسي وصافي نار ونرمين ماهر، يعني مجموعه كبيره من الفنانين. يعني عامل حسابك مش هتلبس مني شعره غير لما ترجع الدوري من ميت عوبه للدقي. فيلم بطولة محمد لطفي ومعانا ليسي وبوسي وصافي نار واستاذ سليمان عيد طبعا، وعايز اقول لك مجموعه كبيره كده عشان ما انساش اي حد، وانا طبعا موجود في الفيلم من غير ما احرق دو. معروف سعد الصغير طبعا بيطلع في كل فيلم يهرج. عايز اقول لكم فجاه سعد الصغير طلع في الفيلم ده محامي بس كمان السادات، بس محمد لطفي والليسي وانا واستاذ سليمان عيد ماسكين منتخب سيدات، ونتيني اتفرج بقى على عيال ماسكين نادي الدق الرياضي، ومره واحده مسكوا منتخب مصر السيدات، واتفرج بقى ليه اغنيه بفضل الله وبفضل ربنا، وعاملين اوبريت كلنا الليسي وانا ولطفي واستاذ كل الكل واستاذ بوسي كله هيغني في الاوبريت ده. انا مش هشتغل في البوم الجديد دلوقتي لان انا عايز اقول لك حاجه، عايز اصور كذا حاجه من البوم بتاعي، فمستني شويه فهصور في اغنيه اسمها ما اعرفوش، واغنيه جديده اسمها كهرباء. البت دي كهرباء، البت دي كهرباء، الحلوه دي كهرباء، عليها عود كهرباء ولا الخدود كهرباء، عليها عود ولا الخدود، يلا قومها نار مفيش هزار، قومها نار مفيش هزار، عليها عود ولا الخدود قومها نار مفيش هزار، قومها نار مفيش هزار، البت دي الحلوه دي عليها عود ولا الخدود، عليها عود ولا الخدود، حبيبي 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 حبيبه نصيبه، حبيبه نصيبه، يلا على الراس ارس يلا هوب. البت دي الحلوه دي، البت دي الحلوه دي،